يا عم كلب يا عمنا يا اللي بقيت زينا. لا ده انت احسن مننا، بتاكل وتشرب وتريح، وبالليل بتلعب وتتفسح، اصلك في بيت عز ومريح، عمران بالعربي الفصيح، بياكلوا في قتة محلولة وما يسمعوش عن الفولة. نفسي يا كلب تاخدني ضيف، واجي في جيبي كام رغيف، اكل وشمشم في الريحه، واتمتع بليله مريحه. ويا ريت يا كلب تكرمنا وفي بيت سيدك وتكرمنا، وننام معاك على ريش نعام، ونوطي صوتنا في الكلام، اصلك نضيف ومترخص، اما احنا اللي لسه بنرخص. امتى هيجي اليوم يا كلب ونشيل رخصه في صدرنا، وناكل ونشرب في بيت مريح، ونحرس حتى في حينا، ونطاطي راسنا بدون تصحيح؟ ما الكلب احسن مننا.